السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ هلا طريقة الشراء من ال bot. تمام يا شباب، هلا خلينا نفترض هلا هون ضفنا 100 سنت للحساب. تمام، انت حطيت ايدي على 15,000 في الوقت الحالي. تمام، اصبحت 1 دولار. طب 1 دولار كيف، شو فينا نشتري فيها؟ تمام، فينا نسحب فيها مثلا رصيد، مثلا سيريتيل، تمام، او MTN. فينا مثلا نرفق فيها خدمات اجتماعي، يعني نفترض مثلا نزود متابعين انستغرام مثلا. هون عندك يا مرحوم البي هاي الاسعار. مثلا نفترض بدنا نشتري 500 متابع على انستغرام. تمام، حقا 1 دولار وانا معي 1 دولار، فنفوت على هون المتابعين. تمام يا شباب، استنى ليحمل. فبتطلع هاي السلعة، اسم السلعة متابعين انستغرام فوري ثابت مدى الحياة. طبعا انا اضمنهم انه مدى الحياة. تمام، اي شي ترجع عندي. تمام يا شباب، هلا بنستنى مثلا بدنا نشتري هاي السلعة، فبنكتب له نعم. فلقد تم توجيه طلبك إلى المالك ال bot، ونحن نقدر صبرك وسنقوم بالرد عليك في أقرب وقت ممكن. في حال وجود أي استفسارات أخرى أو تحتاج إلى مساعدة إضافية نحن هنا للمساعدة. فأنت بتجي فورا بتكبس على الدعم هاي. تمام، بتجي بتقول لي مثلا بدي ما أنت مو اشتريت، أنا وصلني الطلب عندك، تبعت لي رابط صفحة الانستغرام. لازم تتأكد إنه هي عام أو أي شيء، يعني لازم تحكي معي تستفسر، أنا أقول لك إيش تسوي، تعطيني هذا الرابط وأنا سوف أقوم بتزويد لك المتابعين. وهيك أخي، هون فورا بنزل القناة، فورا بنزل إثبات السحب إنه أنت ساحب، تم تسليم طلب جديد من ماركة النخبة 963 bot، السلعة متابعين مدى الحياة فوري. تمام، حق السلعة 100 سنت، الاسم اشتراها كذا وال ID وهيك. فلهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتشتروا، نحن بانتظاركم، بانتظار طلباتكم يا شباب.